السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم في قناتكم على اليوتيوب، قناة اثاث ثقة. خوتنا، كما عودناكم دائما نجيب لكم جديد. اليوم جبنا لكم une chambre اللي تحبوها بزاف، اللي هي la chambre امايا في ال trois portes. نخليكم تضربوا عليها لمحه ونعاودوا نولوا للشرح. كما ضربتوا عليها لمحه خاوتنا، نبداو ان شاء الله ب l'armoire اللي فيها 2 متر 20 في الارتفاع و 2 متر 30 في العرض خاوتنا. اما بالنسبة للعمق راهي فيها 60 سنتيمتر، معناتها 60 سنتيمتر خاوتنا. فيها 3 portes coulissantes كما راكم تشوفوا اللي يتفتحوا avec glissière، glissière تركيه، حاجة ما شاء الله. عندكم في الجهة اليسرى وفي الجهة اليمنى خاوتنا مخدومة هنايا un motif بزاف شباب اللي يجي style la pierre. عندكم في الوسط مرايا وين تشوفوا روحكم. وعلى الجهة اليمنى كذا ومثله مثل الجهة اليسرى. les poignées تاعهم كامل بالالومنيوم. على الجهة اليسرى خاوتنا عندكم quatre étagères، واحد زوج ثلاثة أربعة plus le bas تاعها تسمى 5 étagères. في الوسط خاوتنا عندكم étagère plus la tringle وين تعلقوا الحوايج، plus لتحتها un étagère plus un tiroir اللي تفتحها في glissière. La finition ما شاء الله. Les séparations بزاف صحاح خاوتنا. في الجهة اليمنى كذا ومثله خاوتنا، راح تصيبوا واحد زوج ثلاثة أربعة quatre étagères plus le bas 5 étagères. حاجة ما شاء الله خاوتنا. نروح لكم le lit خاوتنا. Le lit تاعها فيه 1 متر 60 على 1 متر 90. Le grand dossier تاعها مخدوم كامل بال anti-tache، وفي الوسط راكم رايحين تصيبوا le motif اللي صبناه في l'armoire. Le grand dossier تاعها خاوتنا راهو مقسوم en deux، هنا capitonnage ولهيه في الجهة اليمنى capitonnage بال anti-tache مخدوم خاوتنا، وفي الوسط راكم رايحين تصيبوا le motif اللي راكم رايحين تصيبوه في l'armoire و même في la coiffeuse. Le petit dossier تاعها خاوتنا مخدوم كامل en bois hêtre. Les tables de nuit خاوتنا فيهم 50 سنتيمتر، وهنا راكم رايحين تصيبوا le motif اللي راهو في كامل غرفة النوم امايا 3 portes. عندكم هنا tiroir اللي تفتحها في glissière، والداخل جاي غامق خاوتنا كيما راكم تشوفوا. القطعة الاخيرة تاع la chambre امايا 3 portes اللي هي la coiffeuse. La coiffeuse خاوتنا تاع la chambre امايا راهي جاية un peu spéciale خاوتنا، فيها deux parties خاوتنا. عندك هاد المراية خاوتنا اللي راهي détachée على la coiffeuse اللي تصيبوا هنايا مرايا وين تشوفوا كامل روحكم خاوتنا، plus لتحت عندكم un tiroir اللي تفتح avec glissière. نروح لكم للقطعه الثانية واللي هي الرئيسية تاع la coiffeuse. عندكم 3 tiroirs اللي تفتحوا avec glissière. هنا تصيبوا le motif اللي صبتوه في في l'armoire وصبتوه في le lit و même في la tête de lit، راكم رايحين تصيبوه هنايا في la coiffeuse. عندكم un pouf encastré. Côté design حاجة ما شاء الله وحاجه بزاف روعه خاوتنا. امايا من سلسلة امايا خاوتنا، parmi les chambres les plus vendues عند محل اثاث ثقة خاوتنا، معناتها الاكثر مبيعا. Le prix تاعها خاوتنا راهي دير 18 مليون و500 خاوتنا، مع النقل ل 58 ولايه. 18 مليون و500 مع النقل ل 58 ولاية خاوتنا. ان شاء الله تكونوا تمتعتوا معنا في هذا la vidéo خاوتنا. نخليكم مع les plans de coupe تاع la chambre امايا، وبعد الكلام سلام خاوتنا.